هلا، شلونكم؟ اكو مشتركين جديدين بالقناة يريدون يتعرفون شوية علينا، فبهذا الفيديو نريد شوية نحكي على نفسنا، بس بنفس الوقت نريد نسمع من عندكم شنو نوع المحتوى اللي تريدونه احنا نقدمه. فاني ابدي بيه، ابلش. اني من العراق، من بغداد. تحولنا لامريكا ويا اهلي ب 2007. عندي هندسة بكالوريوس من جامعه ميامي بالهندسة الطبيه، وايضا عندي ماجستير بالرياضة والتغذيه. وأنا هم من بغداد، وتحولنا أنا وأهلي بسنة 2014 لأمريكا، وعندي بكالوريوس بالعلوم وبكالوريوس بالتمريض، وتخرجت من جامعة في شيكاغو. وأني ورامي تعرفنا بسنة 2023 وتزوجنا بسنة 2024، وإحنا حاليا نعيش بمشيغن الحلوة. ميشيغان المجمدة، جامدة ميشيغان. جوها يخبل. اي والله. انا بديت بهاي القناة قبل 4 سنين تقريبا ب 2020، يعني يوتيوب وانستغرام والتيك توك، حتى اعلم اللغة العربية بس باللهجة العراقيه، وهم أنا اعلم عن حضارة العراق، ثقافة العراق، وكل شيء عن العراق. فاكو مشتركين اجانب هنا بالقناة دي يتعلمون لغة عربيه، وهم دي يتعلمون على العراق بنفس الوقت. وهم لاحظنا اكو هواي مشتركين عرب وعراقيين تابعونا بالقناة، فبس حبينا نعرف شنو المحتوى اللي تريدون تشوفونه حتى نسويه. قسم من هواياتنا هي الجيم والتمرين، فاحنا عندنا خبره هواية من ناحية الجيم، كل يوم نتمرن، نتمشى، وهمنا من ناحية التغذيه. بس بنفس الوقت يعجبنا الطبخ العراقي هذا الدسم وهاي، فلهذا السبب تشوفون فيديوهات هواية عن الطبخ، وهم يعني يعجبنا احنا نسافر ونطلع على العالم. فانتم سووا لنا comment على الشغلات اللي تريدون تشوفوها، مثل يعني ممكن mix شغلات يوميه، اذا تريدون نركز شوي على الاكل، على الجيم، او mix، او ممكن تعليم لغة انجليزي همينه. او هسه احنا راح دائما الفيديوهات تشوفون بها subtitle بالانجليزي وبالعربي، لانه اكو هواي مشتركين اجانب، فهاي يساعدهم ان يتعلمون عربي وهم يعني يقرون الترجمة. صحيح. فان شاء الله المحتوى راح نقدمه يعجبكم، وقولوا لنا بال comment ونسوي اللي تريدوه. ان شاء الله.